سلمان شنو؟ كاظم درع حسين عليوي. عليوي؟ قبل كم سنة ابوك انقتل؟ صار 3 سنين. يا عشيرة قتلته؟ هم جمالي. هم جمالي؟ يعني ولد عم قتلوه؟ ليش، على شنو قتلوه؟ ما هي صار ولد ابن عمي تعارك وياهم. ها، وقتل من عندهم. واحنا جوعانين قتلونا. وين كنتوا ساكنين، على الشط؟ إي. شو اسم المنطقة؟ من العقب. العقب؟ ميمونية. ميمونة، بالميمونة شفتوا. يعني شوف هاي خلافات العشائر. قبل كم سنة هاي الحكي؟ صار 3 سنين. قبل 3 سنين؟ شو تحب تقول لهم؟ قتلوا ابوك. شكل. وموجودين اللي لزموهم هسه؟ لا، بعد ما لازمين. بعد ما لازميهم؟ وانتوا قال ميمون 9 طن وهاي شلون ما يلزمون. وانتوا عفتوا بيتكم وانتوا جيتوا هنا. إيه. هاي خلافات العشائر، شنو بدك تقول؟ زين، هسه منين يشتغل ويجيب لكم؟ يعني شلون؟ على الراتب. ها، راتب. تقاعد؟ إيه. قد؟ لا، ارمله. ما لا، رعاية اجتماعية. كل شيء همين يعطوكم؟ 400. انت طالب؟ يلا يابا، والله كل بعونكم. يلا، في الله.